السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل العلمة. ديما كي نبغى ندير فيديو هكذا نتفكر التعليقات تاعكم، نتفكر التشجيع تاعكم، نتفكر الدعم تاعكم، والله غير يطلع لي ال moral، غير يطلع لي ال moral à fond. كما راكم تشوفوا كالعادة وكما ولفتكم وولفتوني انتم ثاني، مسلسل حلقة مورا حلقة. اليوم حلقة جديدة وطلبيات جديدة. عندنا عدة طلبيات وعدة ولايات. نبداكم بالطلبية اللي تاخونا من ولاية الشلف. demandونا في موديل لوزا 5 places. موديل لوزا 5 places هذا السعر تاعو 6 ملايين و400، 6 ملايين و400 في موديل اللوزا 5 مقاعد كما راكم تشوفوا، برجل hêtre بال carcasse bois rouge، éponge 30، سبته وال ressort وال tissu هذا يقولوا له ET 4، ET 4. نروحوا لكم دوكا ال modèle pilote. هذا modèle pilote رانا سيطرنا عليه، سيطرنا عليه كما راكم تشوفوا. عندنا عده طلبيات منه، لا خاطر ال clients تاعنا تشوكاو لقاوه منه من زايد في السومه بزاف. وعندنا حنا carcasse bois rouge، éponge 30، سبته و ressort، والسعر تاعو جدو معقول 11 مليون و500 في السبع مقاعد. كما راكم تشوفوا هذه الطلبيه تخاوتنا من ولاية سوق هراس، هذه تاع الاخت تاعنا من ولاية سوق هراس. demandاتنا في ال modèle pilote 7 places في tissu ET 1. هذا ال tissu يقولوا له ET 1، ال ET 1 beige clair. خدمنا على حسب الطلب تاعها. السعر تاعو 11 مليون و500 في السبع مقاعد. خدمة pliage كما راكم تشوفوا، pliage capitonnage ب bouton ب carcasse bois rouge، les accoudoirs hêtre، رجلين hêtre، خدمة ما شاء الله. الطلبيه ثاني تاع ولاية خنشله كما راكم تشوفوا ب modèle pilote هذا. طلبية تاع ولاية خنشله ثاني demandاتنا في الست مقاعد، ست مقاعد. اليوم عندنا خمسة وستة وسبعة، يعني الاسعار كلها حتى تعرفوا الاسعار تاع ست مقاعد، خمس مقاعد وسبع مقاعد. هذا ست مقاعد 9 ملايين و500، 9 ملايين و500 في الست مقاعد. ال carcasse bois rouge، éponge 30، سبته و ressort وال tissu، خير اللي يعجبك. هذا ال tissu يقولوا له ستيلا، هذا ستيلا numéro 2. اللي باغي يخدم بال tissu هذا يقول لي ستيلا، هذا ال tissu. بعد نروحوكم للطلبيه وين تاع ولاية وهران. كما راكم تشوفوا الحمد لله جاتنا نسبه كبيرة من modèle pilote. راكم تشوفوا هذه طلبية اختنا من ولاية ثاني وهران، دارت فينا الثقة عبر الهاتف و demandات منا modèle pilote، وحنا ان شاء الله ثاني نكونوا عند حسن الثقة اللي دارتها فينا ونرفعوا لها راسها ونشرفوها. modèle pilote هذا 7 places، السعر تاعو 11 مليون و500، carcasse bois rouge، éponge 30، سبته وال ressort وال tissu anti-tache. Tissu كامل anti-tache، مش كي هدرت على هذا anti-tache يقولوا له كامل اللي عندي كامل anti-tache. هذا chopper numéro 2، tissu هذا يقولوا له chopper numéro 2. روحوكم الطلبيه هاي 5 places، هذه 5 places تاخونا محمد من الجزائر العاصمه، demandاني في ال modèle pilote 5 places، tissu chopper 2، chopper numéro 2. ال carcasse toujours ناخذ كالعادة carcasse bois rouge، éponge 30، سبته وال ressort. شوفوا خاوتي انا كي نهضر لكم هكذا ال carcasse bois rouge، éponge de 30، سبته و ressort، الحمد لله راني معروف وراني موثوق والناس الكل تعرفني والناس الكل تقضي عليا. بصح انا ثاني كيما نقولها المصداقية تاعي انا مش نهضر لكم بها نهضر، انا المصداقية تاعي نديرها لكم ثاني بالتطبيق. هاي المصداقية تاعي انا malgré على بالي دوك يقولوا لي انت ثقة ونعرفوك، على بالي clients تاعي ونعرفهم، بصح معليش انت عرفوني وثقه ومصداقيه، بصح ثاني لازم نثبت لكم الثقة والمصداقيه تاعي. ها ال carcasse تاعنا bois rouge، ها 100% bois rouge، على كي يجيك filet باه تشوف سلعتك. Tissu anti-tache، ال ressort كما راكم تشوفوا معمر بال ressort، هاو كاين جوية هوك السبته. شوفوا ال carcasse bois rouge م renforcé تاع الصح، يعني كي نقول لك انا خدمة garantie garantie بالفعل مش من الهضرة. هذه accoudoirs هاك تشوفوا فيها multiplex. هذه اثاث مستقبل العلمه. الحمد لله بفضل الله حنا كنا نخدموا بالصدق ونخدموا بالمصداقيه والخوف من ربي. هذه هي خدمتنا حنا، هكذا متربيين نخافوا من ربي. كما كاينه واحد الاخت هكذا، من بعد ندير لكم فيديو عن الناس اللي خدعوها، من بعد ندير لكم فيديو مطول ان شاء الله، تبعوني برك. المقر تاعنا الناس اللي ما تعرفناش، حنا رانا في العلمه حي صبايحيه. ارقام الهاتف تقدروا تتصلوا بنا في اي وقت، وموقع تاعنا في GPS اثاث مستقبل العلمه. نتشرفوا بكم في اي وقت وزيارتكم تشرفنا، والسلام عليكم ورحمة الله.